اهلا guys، زوزي ماخذ nap. انا ويزن طالعين عشان نفطر، عندنا كم من شيء نخلص على السريع، بس حرفيا انا طالعه بالبيجاما او خلصت اظافري كمان. دي فجأة القى الزوج، وايش يقول لي الزوج؟ ايش كان بقول لك الزوج؟ so انا عيد ميلادي بعد ايش اليوم اصلا ما اعرف. اليوم 22. 22. 6. يعني عيد ميلادي 2024 بعد اسبوع ونص، خلينا نقول بعد 7 ايام، 8 ايام بالضبط، 8 ايام. ايش يقول للزوج؟ يقول لي حبيبتي قبل عيد ميلادك زهبي الاغراض وضبي الشنط. متجهين الى لندن يا بعد قلبي. اول مرة بروح على لندن بحياتنا، ما دخلنا لندن. انا لفينا اوروبا انا والوان بس ما دخلنا لندن. okay، فاي حدا عنده خبره في لندن، هاي انا حطيتها على سنابي بس بعيدة هون لانه الونا عندها ناس اكثر مني. اي حدا عنده خبره في لندن، اي حدا يعني مش شرط انه تدلني على اماكن، تعطيني نصايح مثلا. يعني النصيحة المعروفة انه ما تلبس ساعة غالية بلندن تنزرف، بسرقوك مثلا. جد؟ سمعت هذا عن اماكن ثانية بس مو لندن. لا انا هيك سمعت، فانه اي حدا عنده نص دير بالكم من هيك. والشنط، الشنط الغالية كمان. اي شيء. جيبي شنط، رني على شي ان، نزلي لك 10 شنط حبيبتي، يعطيك العافية وخلص. بس هذا سؤالي، دقيقة دقيقة، هذا سؤالي. okay، انا ما احب اسافر، لا الا احب اسافر مع اغراضي، بس يعني مثلا لما تفتح انستغرام وتشوف ناس يسافروا كلهم عندهم شنطهم وساعاتهم ومجوهراتهم، بس الكل يقول لا لا تاخذوا معكم. so مين الصح؟ يعني انا اللي بشوف انه يفضل، انا احنا في عايشين في امن دول في العالم، اللي هي الدول الخليج والدول العربية. انا بالنسبة لي هيك قناعتي، احنا في امن دول الحمد لله رب العالمين في العالم. 100%. بالنسبة لي ال West مش امان. بالنسبة لي يا جماعة الخير ال West مش امان. ال West ايش داخله؟ والله جد انا بعتبرهم عالم ثالث صراحة بالنسبة للامان. ما في امان. يعني الامان عندنا الحمد لله، بس على حسب وين. يعني كمان معظمه من الشعوب، يعني الشعب نفسه عنده ثقافة، محترم. ترى احنا شعوب جدا متعلمة ومميزة عن اي شعوب في الدنيا، مع كامل احترامي كل شعوب الدنيا، اكيد في احسن منا اكيد، بس احنا ثقافة الامان ثقافة. بس هناك لو انت طلع فوقك قطار كامل ما حدا بيسال فيك، بستنوا الشرطة نفسها هي تيجي. فهمت شو قصدي؟ so ايش الحل الحين؟ فاسمع، انتم اراكم ايش الوضع؟ ان yeah قولوا لي واعطونا اماكن وكذا، like اشياء حلوة لانه اول مرة بروح. طب هذا ال parking تاع الاحتياجات الخاصة ليش حاطينه مظلات؟ لا جد هناك مظلات، يعني what's the what's the point؟ ايش كنت ابغى اقول؟ كنت ابغى اقول شيء وصلت. ايش ايش؟ I don't remember. او حطيت lip liner ونسيت احط gloss or something، بس ال lip liner خيال. هذا اسمه Iconic Nude من Charlotte Tilbury. كذا جونا طالعين بنص اليوم، درجة حرارة 46 بس تكوني بالصورة. 46 not bad. طالعين بالبجايم رايحين نفطر على almost الساعة 1. في ناس، oh my god، انا قاعدة اصور and everyone's looking. السناب راح يجلطني. ليه؟ لاني انزل snaps نص السالفة نازلة، نص السالفة صفر views. يعني طب في غلط. ابعتي لي إدارة سناب، ابعتي لي الصور، ببعت لك اياهم إدارة سناب اليوم. ما لي خلق. ليش اللي مالي خلق؟ بس I know. انا اطلع لعمان الان الان، بس لو اعرف وين احط زيان، يعني امن زيان الان والله لا اطلع الان. كل يوم ببالي الموضوع. ف بس الحين اللي اعرفه مش احسن وقت ننزل، صح؟ كمان ولا؟ شهرين ولا ثلاثة، انا هيك بعرف. صح. بس انا عن جد نفسي اروح عمان، حتى لو ما رحتي معي انا مستعد اروح لحالي. يعني بقول لك، يعني اذا قفلت معي يوم حشغل سيارة واطلع. انت من امس غريب، مشتاق بالعراقي وتبي تطلع بدوني. اقول كلي سبانخ مع جبن، الله يسلمك، بدون مشاكلك الصباحية. اليوم شوفوا ايش انا مشتهيه، مكدوس مرة مشتهيته من الصباح. هذا حق يزن بيض، بعدين حمص مع لحم. انا بس ابغى لحم، عشان كذا كمان جبت كبده. مرة كذا ابغى لحم، كبده، ريش، كذا شيء meat واشياء مرة sour حامضه ومتبل.